السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ها نحن عندنا لكم في درس آخر من الدروس الليسون اون كارديولوجي فاسكولار، واليوم ان شاء الله غادي نتطرق لواحد الدرس اللي عنده أهمية كبيرة في الأمراض القلبية، وهو لو أبي أو أبي أودان أيغو دو بومون، سيتادير النفخ تاع الرئتين. بدءا ببدء أيها الطلبات المساعدات في التمريض والمساعدين في التمريض بمدرسة الشيخ التكوين ببال، غادي نتطرق كما نعلم على ديفينيسيون. من بعد غادي ان شاء الله نشوفوا شهما لي سين كلينيك، داكور، ومن بعد نشوفوا لي زيكزامان باراكلينيك، ثم نشوفوا لي كوز مع الاسباب، ثم نشوفوا دور l'aide soignant devant un œdème aigu du poumon. Bien, alors, œdème aigu du poumon, نجمو نوصفو ب OAP, O œdème A aigu du poumon. D'accord? Alors, maintenant, غادي نروحو نشوفو لا ديفينيسيون، وكيما جرت العادة نعرفو هذا المرض شنو. alors نقولوا بين هذا الأودان، هذا النفخ، هذا الأودان أيغو دو بومون، هذا النفخ تاع الرئتين هو تو سامبلومون كيما نقولوا حنا ان انفايسمون. داكور؟ دونك ان انفايسمون دي زالفيول بيلمونير، بمعنى لي زالفيول نعطوهم الكيس الهوائي للساق الفيولار، وقع لهم ان انفايسمون باش غادي نقولوا باش يوقع لهم هذا الانفايسمون غادي يوقع لهم باغ لو بلاسما. حنا نعرفوا بان في لا كومبوزيسيون دو سون لو بلاسما لو بورسونتاج تاعه إلي دو 57%. دونك هذا الكيس الهوائي غادي يتعمر، هذا السائل اللي نعيطوا له لو بلاسما، هذا لو ليكيد جون سي ان بلاسما سانغين كي اترافير لا باروا دي كابيلار غادي يفوت. باسكو ما يخفاكوش اننا لما نشوفوا الكيس الهوائي، لما نشوفوا الكيس الهوائي نعرفوا ان هذا الكيس الهوائي فيه هو اللي يعطينا تبادلات الغازات، وبالتالي هذا الكيس الهوائي غادي يتعمر هذا السائل اللي هو لو بلازما سونغان، وبالتالي الرئتين تاعنا شا غادي يديروا؟ غادي يتنفخوا، غادي يكبر الفوليوم تاعهم، بمعنى غادي يوقع ان انفايسمون في الزافيول، وبالتالي لو بومون تاعنا غادي يتنفخ. هذا هو كما نقولوا حنا لو ديم أيغو دو بومون، سيتادير كو غادي يوقع ان انفايسمون، نعاود نكرر، d'accord, au sein de l'alvéole, c'est-à-dire les alvéoles de moins, les sacs alvéolaires de la crise الهوائي، بهذا السائل اللي هو البلازما سونغان اللي لما نشوفوه اللون تاعه اصفر. هذا l'œdème aigu du poumon se manifeste par une insuffisance cardiaque. ورانا البارح تكلمنا على الانسفيزونس كاردياك دروات، وتكلمنا على الانسفيزونس كاردياك غوش. قلنا بان هذا القلب ما عندهاش لا كاباسيتي باش يجيب لنا هذا الدم ريش اون اوكسجين، سيتادير لو فوليوم قليل، وبالتالي القلب تاعه ما كانش غادي تكون عنده الوظيفه اللي غادي يدير هذا التكرار، سيتادير لي كونتراسيون كاردياك، باش يمول الجسم بالدم والتغذيه. هذه هي الانسفيزونس كاردياك. هنا كذلك لما يوقع ان انفايسمون او نيفو دي كابيلار، سيتادير دو ساك الفيولار، شا غادي يوقع ان انفايسمون دي بلازما، لو بومون تاعنا غادي يفابون ان فوليوم كبير، غادي يتنفخ، والأودان دونك تنفخ، أودان أيغو تنفخ تاع لو بومون، وبالتالي يعطينا اون انسفيزونس كاردياك غوش، القلب ما غاديش يولي يقوم بالوظيفه تاعه ويجيب لنا الدم، نعم، اللي ريش اون اوكسجين، لو فوليوم اديكوات، داكور، بور إيريغي لي
نشوفونا المظاهر نشوفونا العلامات اللي تظهر او في ليسين كلينيك غادي نشوفوا اون ديسبلي دونك في ليسين كلينيك غادي نشوفوا اون ديسبلي دونك لما غادي نشوفوا اون ديسبلي غادي نشوفوا معاها اون سوساسيون كيما نقولوا غادي المريض تاعنا يحس بان ان انكونفور ريسبيراتوار سيتادير كو التنفس تاعه ما راهش مليح سيتادير ما راهش في الوضعيه وين يتنفس مليح اون بار دانكونفور ريسبيراتوار اون بار دون انكسيتي غادي يتضايق وبالتالي غادي تكون لها سكون ابل اون سونساسيون ديتوفمون غادي يكح غادي تكون اون تو نسبا ومن بعد غادي تكون اون بالير سيتادير كو المريض تاعنا هذا اللي عنده ان اودام ايغو دي بومون غادي يشهد الو وبالتالي غادي تكون اون سيانونس سيتادير يزرار اي اون ترانسبيراسيون غادي يولي يعرض لنا بزاف معليش غادي نروحو نشوفو ليفوليسيون اي لي كومبليكاسيون الوغ شنو غادي نقولو في ليفوليسيون سيتادير في ليفوليسيون تاع هذا المرض والتضرعات سيتادير لي كومبليكاسيون اللي غادي ينتج منهم هاد لودم ايغو دي بومون الوغ حنا نقولو باينه توت لي باثولوجي كاع حنا نعرفو باينه كاع في الامراض القلبيه كاع في الامراض اون كارديولوجي فاسكولير كاع في الامراض القلبيه كاين اون ايفوليسيون تكون سيتادير غادي يكون تطور تاع هذا المرض الوغ في لودم ايغو دي بومون غادي نتكلم عليها l'évolution principale c'est غادي يعطينا ce qu'on appelle une insuffisance cardiaque gauche قلت لكم علاش insuffisance cardiaque gauche لان هذا البلاسما اللي غادي يهجم على الساق الفيولار اللي هو الكيس الهوائي دونك هذا البلاسما كي دو لور بورسونتاج عندنا في الفوليوم سونغ 57% غادي يهجم وبالتالي غادي يتفرغ غادي يتفرغ في الساق الفيولار وغادي يوقع انتفاخ تاع البلمون تاع الرئتين وغادي تكون لا ديمونسيون تاع البلمون كبيره دونك وبالتالي يعطينا ضروريا اون سيتادير انكاباسيتي ولا كيما نقولوا حنا اون انسوفيزونس كاردياك غوش دونك القلب ما غاديش يكون بالوظيفه تاعها الشابتر يمدنا ثاني البارحه قرينا لي فالفيلوباتي هادو سيتادير كيما قلت لكم البارح هادو لي كلابي اونتيروتور اللي ما يخلوش الدم يعاود يولي اللي يجي من الاذن للبطين باغ اكزومبل اون برون لي فالفيل سيتادير لي فالفيل pulmonaire et la valvule tricuspide. La valvule pulmonaire et la valvule tricuspide اللي مين الدم يروح من الاذن للبطين ما تخليش غادي هذا لي فالفيل هاد لي كلابي غادي يمرونا داكور وقادر يعطينا ثاني الانسفيزونس كاردياك واش قلناها يفالفيلوباتي قادر يعطينا انيديا من نفرتيس دو ميوكارد سيتادير الجلطه القلبيه اللي قلت لكم تاع الميسكل كاردياكي الميوكارد دونك وقادر وبالتالي ثاني لو ديابيت بن سوج الوغ فريكونس في الاسباب الوغ الاسباب لا كوز دو لا بي ايت ان سيتادير ان ديسفونكسيونمون بروتال سيتادير هذا الماكينه الجسميه وهذا القلب غادي وهذا لي بومون باسكو رانا في الدم غادي يكون خلل دونك اون بار دو ديسفونكسيونمون غادي يكون خلل بروتال دونك لو كور ساشون كو لو كور تيمبون نعرفوا بان القلب سي تيمبون كي فا ريكيبيري لو سون من لي فان اي لي ريجيكتي تطلعهم من الاورده اي الفا لي ريجيكتي او نيفو بيان ايفيدامون دون لاورت علاش باش بور الي اليمونتير لورغانيزم اي بيان سور باش يعني تخديهم الاكسجين وتعطي الاعضاء تاع الجسم تاعنا هذا لو موفي فونكسيونمون دو سيت بومب دونك لو موفي فونكسيونمون تاع هذا الدور تاع القلب غادي بالتالي يفا اونتريني غادي يسبب لنا اون اكيميلاسيون تاع هذا لو ليكيد اللي قلنا لو بلاسما اون امون سيتادير في لي فان دونك في لي فان بيلمونير وبالتالي يوقع لنا انتفاخ الوغ شنو نشوفوا بيان ايفيدامون في ليكول نشوفوا التاكيكاردي القلب غادي يولي يضرب خفيه بلوس غادي نشوفوا واحد اون هيبرتونسيون
ارتيريال. الضغط الدموي يطلع. لما نروحوا نشوفوا لا ريشيرش دي كريتير دو غرافيتي، علاش نشوفوا ما هو الاسباب، سيتادير الاسباب دو غرافيتي، الاسباب الوارين اللي وصلونا هذا، نشوفوا بان ان سين دو ديتريس ريسبيراتوار، نشوفوا ان سين دو ديتريس ريسبيراتوار ايغو، نشوفوا ان ايبويزمون، ونشوفوا دي سين بيريفيريك دو شوك. ما معناتها دي سين بيريفيريك دو شوك؟ غادي نشوفوا لي سيانوس، سيتادير غادي يزرق لنا، غادي نشوفوا ليكستريميتي تاع اليدين تاعنا وتاع الكلاين غادي يبردوا، دونك لي زيكستريميتي فرواد، غادي نشوفوا اون لاجيتاسيون، سيتادير كو هذا المريض غادي يكون اجيتي، نشوفوا كذلك اون اوليغو انيمي، سيتادير كو ما غاديش يطير الماء، غادي يوقع له اون ريتونسيون اورينير، معناتها ما يوليش يطير الماء بزاف، غادي يوقع له ان ستوكاج اورينير، اون بار دوليغو اورينير، سيتادير كو لو فوليوم urinaire تاعها غادي ينقص. نشوفوا كذلك في لا ريشيرش نديروا ان سي جي سكون ابل ان الكتروكارديوغرام باش نشوفوا لو فاكتور كوزال. من بعد غادي نروحوا نشوفوا لو تريتمون ميديكامونتور. حنا نعرفوا بان لو تريتمون ميديكامونتور سي اباز دوكسيجين. كيف اباز دوكسيجين؟ سي O2 نازال، الاكسجين من الانف نمدو افيك دي لونيت من الانف، نمدو من الليترتين حتى 6 لترات في الدقيقة، ولا بار ماسك ا اوت بريسيون، بار ماسك ا اوت بريسيون، دونك نمدو من 6 حتى 12 لترات في الدقيقة. Pourquoi pour obtenir, كيما نقولوا حنا idéalement une saturation d'oxygène qui est de l'ordre de 95 ولا supérieur على 95%، pour que l'oxygène يكون كافي في الجسم وباش يغذي الجسم تاع هذا المرض. Alors, باش نشوفوا في التريتمون ميديكامونتور سي سيرتو على باز دو ديوريتيك، دونك دي ديوريتيك سيتادير هادو اللي غادي يوصلنا الاملاح بار بيرفوزيون puis par voie orantérique qui permet d'éliminer le plasma qui est accumulé au niveau du poumon. Qu'il y a aussi le traitement ce qu'on appelle les dérivés nitrés, d'accord, soit en spray, soit en IV, donc on a la veineuse, ou quelquefois ce qu'on appelle l'épanérothérapie, c'est-à-dire l'épanine. Pourquoi on parle d'épanérothérapie préventive? C'est-à-dire parce que ils sont sujets, d'accord, sujets à des accidents, d'accord, thrombotiques, donc des accidents thrombotiques, ou c'est-à-dire un effet iatrogène, c'est-à-dire un effet indésirable. Généralement, il s'agit des traitements avec des antivitamines K ou là, des anticoagulants oraux, d'accord. Alors, لما نروحوا نشوفوا لو رول دو لاتسيون اللي نشوفوا الضوء تاع المساعد التمرين ولا المساعد التمرين. دونك l'installation du patient en chambre individuelle, d'accord, la division du matériel équipement avec bien évidemment un plancher d'urgence. نشوفوا le scoop, c'est-à-dire la surveillance تاع le scoop وين كاين la saturation d'oxygène، نعسوا هذا السكوب لو مونيتوراج، وين كاين ثاني لو تراسي تاع لو سي جي، وين كاين ثاني لا فونكسيون ريسبيراتوار، وين كاين ثاني جو ديري دونك لا بريسيون ارتيريال. دونك مطلوب من المساعد التمرين المساعده انها تحس بالها في لو مونيتوراج سيتادير لو سكوب. ومن بعد دونك لانستالاسيون قلنا باينه ان دو ديبيتمون لازم ما نرددوش هذا المريض تاعنا. دونك la posture d'installation, c'est-à-dire qu'on dit en position demi-assise et jambes, ma bouche, vous savez, les collègues, vous savez, jambes, ballon, non, pas bouche les jambes. Parce que le cas de ballon, les jambes, quand on parle de fluidité accrue, au bitali, au contraire, le créer on va le faire, c'est-à-dire en position penchante, pour ralentir l'examen, je traduis. هذا المريض تاعنا يتنفس. من بعد كاين بيان سور لا سيرفيلونس دي كونستانت راني بين لو بو لا بريسيون ارتيريال لا فونكسيون ريسبيراتوار لو فاسيس c'est-à-dire نشوفوا لا كولوراسيون دي تيكيمون نشوفوا اللي تبدل اللون نتاعه اي بي بيان ايفيدامون لا سيرفيلونس تاع لا ديوريس. فوالا الدرس على كل حال كملناه وان شاء الله تكونوا استفدتوا.
والسلام عليكم.